إذا الآن فغادي نشوفوا لو بروسيسوس ديال إدلاء أعضاء اللجان بالآراء ديالهم من خلال المنصة الاقتصادية، واللي هو ان بروسيسوس اللي فيه 3 ديال الخطوات أساسية اللي هما لا سيزي، لا فاليداسيون اي لا سيغناتور دو لافي. إذا قبل ما نبداو في العملية ديال الإدلاء بالرأي ديالنا بشكل تطبيقي، فغادي نحاولوا نشرحوا مجموع المعلومات اللي كاينه في هاد الانترفاس الأولية. وهنا ففي الرأس ديال هاد الصفحة كنلاحظوا أن عندنا مجموعة ديال القائمات. إذا بالنسبة لهاد القائمة الأولى اللي هي كالندريي، فمن خلالها كيقدروا أعضاء اللجان أنهم يطلعوا على مجموع المواعيد ديال انعقاد اللجان سولون لو تيب ديال لوتوريزاسيون ايكونوميك. أما بالنسبة لهاد لو منيو الثاني اللي هو ريشيرش دوموند، فهو عبارة عن أرشيف ديال المنصة واللي فيه مجموع الطلبات الاقتصادية اللي مرات من المنصة، أيضا سولون لو تيب ديال الطلب. وهنايا بالنسبة للمنيو انستركسيون، فهو أهم منيو بالنسبة لأعضاء اللجان، لأن من خلاله كيقدروا يقوموا بإدلاء الآراء ديالهم على حساب لو تيب ديال لوتوريزاسيون. وهنا بالنسبة للمنيو ريسورس، فهو فيه مجموع الموارد اللي كتوفر رخص المستخدمين ديالها بور لي اسيستي في الاستعمال ديال المنصة. باغ لا سويت عندنا لو منيو نو كونتاكتي واللي كيمكن للمستخدم من انه يتصل بليكيب ديال الرخص. واخيرا فعندنا لو منيو ابروبو اللي فيه مجموعه ديال المعلومات حول المنصه. اما بالنسبه لهاد ثلاثه ديال لي زيكون اللي كاينين في هاد الجانب، فاول ايكون كتمثل ليكون ديال لي نوتيفيكاسيون. اما بالنسبه للايكون الثانيه فهي كتمكننا من الانتقال بين المنصات. هنا نقدروا نمشيو للمنصه ديال التعمير اولا المنصه ديال الجيو بورتاي اولا كذلك المنصه ديال لوبن داتا اللي فيها مجموع الاحصائيات حول الملفات. واخيرا بالنسبه لهاد ليكول الاخيره فهي كتشكل لو بروفيل ديالنا، واللي من خلالها كنقدروا نبدلوا لو مود باس ديالنا، نديكونيكتاو اولا نستعملوا هاد لو بوطون فيدي كاش اللي كيمكننا من استخدام المنصه بطريقه اسهل واسرع. إذا الآن فغادي نرجعوا للقائمة اللي هي انستركسيون، وبالداخل ديالها فكنلاحظوا باللي كل الآراء هي كلاسيفيي سولون لو تيب ديال لوتوريزاسيون ايكونوميك اللي كتهمها. إذا هنا مثلا فإلا دخلنا لو سو منيو افي ممبر او سي كلاس 2، فغادي نلقاو فيه فقط لي زافي الخاصين بلي زوتوريزاسيون او سي دو كلاس 2. وهنا فبالداخل ديال كل سو منيو من هادو فكنلقاو جوج ديال القائمات. بالنسبة للقائمة الأولى اللي هي افيون كور، فبالداخل ديالها كاينين لي 3 زيتاب اللي كيخصو الإدلاء بالرأي، واللي هما ليتاب ديال لا سيزي، لا كونفيرماسيون و لي سيناتور. وهنا فبالضغط على كل ايتاب كنلقاو مجموع لي زافي اللي واصلين لهاد ليتاب. أما بالنسبة لو سو منو الثاني اللي هو توت افي، فمن خلاله كيقدروا اعضاء اللجان انهم يبحثوا في جميع لي زافي اللي دازوا من المنصه واللي هما تابعين لونتيتي اللي كينتميو ليها. إذا هنا إلا اختارينا انستركسيون افي ممبر او دي بي اكتيفيتي نورمال واختارينا ليتاب ديال لا سيزي، فكندخلوا لهاد الانترفاس اللي هي الانترفاس ديال لا سيزي، واللي فيها مجموع لي زافي الخاصين بلي دوسيي اللي هما او دي بي اكتيفيتي نورمال واللي واصلين ليتاب ديال لا سيزي. وهنا ففي هذا الجانب اللي على اليمين كيظهروا لنا ثلاثه ديال الالوان مختلفه. اذا هنا بالنسبه لا كولور روج فهي كتعني بلي هاد لافي اي فيرويي بوغ ان اوتر utilisateur، وبالتالي فحنا ما كنقدروش ندخلوا ونعطيو هاد لافي بالنسبه لهاد لو دوسي. اما هنا الا كانت عندنا لافي بهاد لا كولور اللي هي فيرت، فهاد الشيء كيعني بلي هاد لافي اي ليبر و il n'est pas affecté à un utilisateur، وبالتالي فاي شخص يقدر يدخل ليه ويقوم فيه بتغييرات. اما اذا كان عندنا لافي بهاد لا كولور اللي هي اورانج، فهذا كيعني بلي هاد لافي اي فيرويي بوغ نو، وبالتالي فحنا الشخص الوحيد اللي كنقدروا ندخلوا لهاد لافي ونقوموا فيه بتغييرات. اما هنا ففي الفوق ديال هاد الانترفاس فعندنا اون باغ دو ريشيرش اللي من خلالها كنقدروا نبحثوا على ان افي سبيسيفيك. وهنايا فكنقدروا نبحثوا سوا باغ دي مو كلي اولا اون اوتيليزون هاد ليكون ديال الفلتر. وهنا اون بو فلتري هاد لي زافي باغ لا ريفيرونس ديالهم، لو نيميرو ديال الدوسيي، لو ممبر اللي غيعطي هاد لافي، كذلك لو ريبريزونطون، لا ديسيزيون ديال هاد لافي واش فافورابل ديفافورابل ولا نون كونسيرني، كذلك لو ستاتut ديال هاد لافي واش برويون اون اتونت فاليداسيون ايتترا. اولا نقدروا نفلتريو هاد لي زافي باغ دات دو كوميسيون. اذا الان فغادي نبداو باول مرحله من المراحل ديال الادلاء بالراي، واللي هي المرحله ديال لا سيزي دافي. وهنا فغادي نختاروا لافي ديال ان دوسيي ديتابليسمون كلاسي.
إذا هنا فكنتواجدوا في المكان ديال لا سيزي ديال هاد لافي، وهنايا في هاد لونطيط اللي الفوق فكيكونوا عندنا مجموعة ديال المعلومات بخصوص هاد الرأي، واللي من بيناتهم لا ريفيرونس ديال هاد لافي، لو نون ديال لو ممبر، كذلك لا ريفيرونس ديال لا كوميسيون، لا دات ديال هاد لا كوميسيون، و لا ريفيرونس اونتيير ديال لو دوسيي. وهنا فمن خلال هاد ليكون ديال لو دوسيي اللي كاين هنا فكنقدروا ندخلوا لهاد لو دوسيي ونكونسلتيو لو فون ديالو. بالنسبة لو بلوك الثاني فهو لو بلوك ديسيجن ممبر كوميسيون، اللي هو لو بلوك اللي كيستعملوه أعضاء اللجان من أجل إدلاء بالرأي ديالهم عفوا. إذا هنا فكيكون عندنا لو نون ديال لو ممبر، كذلك لو نون ديال لو ريبريزونطون اللي هو الاسم ديال لو كونت ديالنا، وهنا فكيكون عندنا هاد لو شون ديسيجن اللي من خلاله كيختاروا أعضاء اللجان القرار ديالهم، اللي كيكون سوا فافورابل ديفافورابل أو لا نون كونسيرني. هنا باغ اكزومبل اون شوازي فافورابل. وهنا في هاد لو شون دو سيزي اللي سميتو افي فكيقدروا اعضاء اللجان انهم يدخلوا مجموع لي ريمارك ديالهم. ثم بالنسبه لهاد لو بلوك اللي هو هيستوريك ديسيجن فكيكونوا فيه مجموع لي ديسيجن اللي كانوا قبل في هاد لو دوسيي. وهنا فبما ان حنا باقيين في ليتاب ديال لا سيزي ديال لافي فما عندنا حتى شي ديسيجن اللي كانت قبل. وهنا فمن بعد ما كيدخل لو ممبر دو كوميسيون لا ديسيجن اي لي ريمارك ديالو il كليك سور هاد لو بوطون اللي هو فاليدي باش يمر للمرحله المواليه. اذا من بعد ما اون كليك سور لو بوطون فاليدي فكنمروا المرحله المواليه واللي هي المرحله ديال لا فاليداسيون ديال لافي. إذا في هذه المرحلة فكيكون عندنا لو شون ديسيزيون مرة أخرى اللي كنعاودو نأكدو فيه القرار ديالنا سوا فافورابل ديفافورابل أو لا نون كونسيرني. هنا باغ اكزومبل اون شوازي فافورابل. وكيكون عندنا أيضا الاسم ديالنا. أما بالنسبة لهاد لو شون اللي هو دات دو تريتمون فهو il se génère automatiquement من بعد ما اون فاليد هاد لافي وكنمرو المرحلة الموالية اللي هي المرحلة ديال لا سيناتور ديال لافي. إذا الآن فمن بعد ما كندوزو المراحل ديال لا سيزي ديال لافي وكذلك المرحلة ديال لا فاليداسيون ديال لافي فما كيبقى لينا إلا أننا نقومو بلي سيناتور على هاد لافي ديالنا. وهنا فكنوصلو لهاد الانترفاس اللي كيكون فيها هاد ليديتور دو تكست اللي فيه لافي اللي كيخص بينا. و من بعد ما كنشغلوا مجموع لي زوتي ديال لا سيناتور الكترونيك وكذلك كنبرونشيو لا كلي ديال لا سيناتور الكترونيك فما كيكون علينا ان اننا نكليكو سور هاد لو بوطون اللي هو سيني. وهنا فكنتظروا ان هاد لا باغ كتعمر كامله pour que le document soit signé. إذا اون فوا كتسالي لا سيناتور فهاد لا باغ ديجا كتولي بالاخضر. هنا كيظهر لينا بلي لو دوكيومون اي سينيي و كتظهر لينا لا سيناتور ديالنا فوق هاد لو دوكيومون. وهنا باغ لا سويت اون كليك سور لو بوطون فاليدي. وبهذا فكنكونوا مرينا من جميع المراحل ديال الادلاء بالراي. إذا الآن فغادي نشوفو نوع ثاني من لي زافي اللي هو لافي تكنيك الخاص بلي دوسيي ديال لوكوباسيون دو دومين بوبليك. وهنا فغادي نبداو بليتاب ديال لا سيزي باش نشوفو الخصوصيات ديال هاد لي زافي. إذا هنا في هاد الانترفاس اللي هي سيزي افي فكيكون عندنا لي ميم انفورماسيون في لونتيت اللي هما لا ريفيرونس ديال لافي، لا ريفيرونس ديال لا كوميسيون، كذلك لا ريفيرونس ديال لو دوسيي واللي كنقدروا ندخلوا ليه بالضغط على هاد لا ريفيرونس ديالو. كذلك كيكون عندنا لا ريفيرونس اولا الاسم ديال لو ممبر باردون، لا دات ديال لا ريونيون و لو ستاتيو ديال هاد لافي. اذا اول بلوك هنا عندنا فهو لو بلوك ديال ديسيجن ممبر كوميسيون اللي من خلاله كيقدروا اعضاء اللجان انهم يدخلوا لي ديسيزيون ديالهم. وهنا فكيكون عندنا الاسم ديال لو ممبر كذلك الاسم ديال لو ريبريزونطون، لا دات اللي غادي ندخلوا فيها هاد الراي ديالنا. وهنا في هاد لو شون ديسيزيون فاعضاء اللجان كيقدروا يختاروا لا ديسيزيون ديالهم بخصوص هاد لو دوسيي اللي كتكون سوا فافورابل ديفافورابل او لا نون كونسيرني. وكذلك في لو شون افي فكيقدروا يدخلوا مجموع لي ريمارك اللي بغاو يرفقوا مع هاد لا ديسيزيون. اما بالنسبه هاد لو دوزيام بلوك فهو لو بلوك كاركتيرستيك او دي بي واللي فيه مجموع لي ميزور الخاصين باحتلال الملك العام. وهنا فمجموع هاد لي دوني اللي كاينين هنا فكيكونوا ديجا رومبلي سولون هادوك لي انفورماسيون اللي دخل لينا طالب الرخصه في المرحله ديال لا سيزي. وهنا فبالنسبه لو ممبر دو كوميسيون فكتكون عنده لا مان بور موديفيي هاد لي ميزور.
إذا هنا من بعد ما لو ممبر دو كوميسيون كيقوم بالتعديلات اللازمة في هاد لي ميزور وكذلك كيدخل لا ديسيزيون ديالو و لي ريمارك الخاصين به، il peut cliquer sur le bouton valider باش يمر للمرحلة الموالية واللي هي المرحلة ديال validation à vie. إذا الآن في هذه المرحلة ديال لا فاليداسيون فهي مشابهة للمرحلة اللي شفنا بوغ لافي الخاص بدوسي ديال ليتابليسمون كلاسي، كيكون أيضا فيها لو شون ديال لا ديسيزيون اللي من خلالو كيدخل عضو اللجنة القرار ديالو اللي كيكون سوا فافورابل ديفافورابل أو لا نون كونسيرني. الوغ هنا نشوازي فافورابل، وكذلك كيكون عندنا الاسم ديال ريبريزونطون اولا الاسم ديال لو كونت ديالنا. وهنا كيف ما سبق لنا وشرنا فلا دات ديال تريتمون كتجينيرا اوتوماتيكمون بعد ما اون كليك سور فاليدي. اذا هنا pour passer l'étape suivante on clique sur valider. وهنا فكنكون وصلنا ليتاب ديال لي سيناتور ديال لافي، ومن بعد ما كيدخل لو ممبر دو كوميسيون لا كلي دو سيناتور ديالو كيشغل مجموع لي زوتي ديال لا سيناتور الكترونيك، فما عليه الا انه يكليكي سور لو بوطون سيني. هنا اون اتون هاد لا باغ باش تولي بالاخضر، وهنايا فكيف ما كنشوفوا مور ما كتولي هاد لا باغ باللون الاخضر كيظهر لينا بلي لو دوكيومون اي سيني، وكذلك كتظهر لينا لا سيناتور ديالنا بالداخل ديال هاد لو دوكيومون. وهنا en cliquant sur valider كنكونوا كملنا لو بروسيسوس ديال الادلاء بالراي ديالنا،